صباح الخير عليكم جميعا متابعينا وين ما كنتوا. أحد مبارك عليكم ونهاية أسبوع سعيدة إن شاء الله على الجميع، يا ربي الخير والعافية للجميع أتمناها. اليوم أحد، حبينا شوية نجتمع ويا بيت أبو رودي وأم رودي، فهسه منتظرتهم إن شاء الله، دي يجون دي نتغدى سوا، فد شي مثل ما يقولون قعدة عراقية حلوة وفد شي بسيط. هي أهم شي اللمة، أهم شي شوي نجتمع، صار من زمان صراحة هم ما متجمعين، فهسه منتظرتهم، ابقوا وياي إن شاء الله هسه يجون وأكمل تصوير. يابا وهاي ضيوفنا اجوي، هاي حنون، ام رودي، كل الهلا بيكم، اهلا وسهلا. مثل ما قلنا شوي نلتم، صار زمان ما ملتمين. والله صار من زمان صراحه. ايوه اي بالمسيح ما ملتمين من زمان، وقلنا شويه خلينا نقعد نتعلل، ومثل هسه اشوفكم، وهي بنفس الوقت صورت الغداء، هسه راح اصوره، وان شاء الله تمنيناكم ويانا ونقضي اوقات سعيده. ان شاء الله، واحلى كفته من ام مريم. تسلمي لي. تعال. عزيزي. شوفوا السفره مالتها. ألف. هنا متابعينا، قبل يوم صراحة يوم السبت كنت رايحة البوكو، كنت دا أدور شوية غراض دا أشتريها للعيد. مثل ما تشوفون أكو هواي شغلات منزليها للكريسماس وهواي تخفيضات بالأثاث المنزلية. كنت نفس الوقت هم حابة بصراحة دا أدور على غسالة صحون أو غسالة مواعين، فما أريد أحكي أني هواية، أريد أشارككم أو تتفرجون هم، ما أريد أدوخكم بالكلام. شوفوا وياي هسه هواي أكو أشكال، أغراض، ثلاجات أو غسالات نازلة أسعارها، فأبقوا وياي وتفرجوا نهاية الفيديو. وهنا بس حبيت هذه الغسالة، بصراحة عجبني كلش موديلها أو جذبني الموديل، فقلت خلي دا أشوفها. غسالة الملابس، تشبه هذه غسالاتنا اللي كنا نستخدمها سابقا أو قديما مثل ما نقول، لأن هسه تعلمنا على الغسالات الأوتوماتيك اللي هي الباب الأمامي ونخلي الملابس وتغسلها وتنشفها، بس هذه شوية الموديل يختلف، تتخلى وينسد الباب وهي تغسل وتنشف. فبس حبيت هيك أحكي، وأقول، لأن قلت راح أترككم من نهاية الفيديو ما راح أحكي. ولهنا إن شاء الله يا ربي تكونون تفرجتوا لنهاية الفيديو وشاركتوني، ومع ألف ألف سلامة.